السلام عليكم، اهلا بكم في الحلقه 33 من بي تريبل ام بي واخر محور بي بروسيس. لسه احنا في اول مرحله التجهيز، والنهارده معانا اخر نقطه في مرحله تجهيز الخامه اللي هي التكسير واعاده التدوير. ايه هو التكسير وايه هي الكساره وايه مدى احتياجي ليها في الشغل وازاي اقدر اختار الكساره المناسبه لشغلي، وهل في شغلي ببقى محتاج كساره واحده ولا بحتاج اكتر من كساره، وليه احنا هنتكلم على الموضوع ده في الاول رغم ان كل الكتب بتتكلم على موضوع اعادة التدوير ده في الاخر. خليك معانا لاخر الحلقة وهتلاقي اجابات لكل الاسئلة دي. هنبتدي باخر سؤال سألناه قبل الفاصل، ليه احنا هنبتدي بموضوع التكسير واعادة التدوير دلوقتي رغم ان كل الكتب بتتكلم عليه في الاخر؟ الكلام ده ممكن يكون صح ومنطقي لو انت بتتعلم نظري والاول مرة، فطبيعي ان انت هتاخد فكرة عن الخامات الاول وبعد كده تاخد فكرة عن المكنة وبعد كده تعرف ازاي تشغل المكنة وتركب عليها اسطمبة وتطلع منها منتج. المنتج ده هيبقى فيه منه سليم وهالك وهيبقى فيه منه مصبات، كل ده هيحتاج يتعمل له اعادة تدوير، ففي الاخر خالص تتعلم اعادة التدوير. بس الحقيقة وزي ما قلنا في حلقة المقدمة اللي هنسيب لكم اللينك بتاعها في البوست، ان المنهج ده خاص بشركة تاو بلاست، وفي تاو بلاست بنركز على الجانب العملي اكتر وبنستهدف الناس اللي بتشتغل فعلي في المجال، ولان من الناحية العملية في المصانع بيبقى اعادة التدوير جزء من تجهيز الخامة. لو انت في قسم التجهيز شغال في اي مصنع بيبقى عندك يا اما تجهز الخامه عن طريق خامات جديده فريش لسه جايه سواء بيور او ريسايكلد، او ان انت بتجهز الخامه عن طريق الهوالك، فقسم اعاده التدوير ده بينضم الى قسم تجهيز الخامه في المصنع، فبيكون من الطبيعي انك تعرف المعلومه دي في الاول مع قسم التجهيز عشان تاهلك انك يبقى عندك المعلومات الكافيه انك تشتغل في قسم تجهيز الخامة. وده اللي المفروض يحصل في اي حد بيتعين جديد في مصنع بلاستيك، ان هو اول قسم يتدرب فيه يكون قسم تجهيز الخامة، فبيتعرف على الخامات ويعرف ازاي يفرق ما بينهم وازاي يجفف الخامة ويخلطها بالماستر باتش زي ما اتكلمنا في الحلقات اللي فاتت، وازاي يكسر الخامة او يعيد تدويرها زي ما هنتكلم في الحلقة النهاردة. في اي عملية حقن بلاستيك بيبقى فيه نسبة من الانتاج هالك، سواء في بداية التشغيل لحد ما الانتاج ينتظم او اثناء الانتاج بنسبة لازم يبقى فيه نسبة هالك، او عادة مع كل منتج بيبقى فيه مصب، الا طبعا في حالات اللي هو بيبقى هوت رانر ما بيبقاش فيها مصب. المهم بيتكون عندك كل يوم مجموعة من البلاستيك اللي بتبقى محتاجة اعادة تدوير، سواء من الهالك اللي بيطلع او من المصب من منتج سليم. وهنا بيجي دور الكسارة في تكسير الهالك ده او المصبات دي لاجزاء صغيرة جدا تكون قريبة من حجم خرزة البيور او الدرجة الاولى عشان يبقى قابل للاستخدام مرة تانية والمكنة تقدر تتعامل معاه والفتيل يقدر يسحبه بسهولة. طب لو كانت الاجزاء المتكسرة دي كبيرة زيادة عن اللزوم او صغيرة زيادة عن اللزوم هيحصل تعشيشة في زور المكنة، وهو مكان دخول الخامة للمكنة عن طريق الأدوس أو الهوبر أو القمع زي ما بنسميها. وبتيجي هنا كلمة تعشيش جاية من العش، فالخامة بتمسك في بعضها وبتبقى متعلقة زي العش على زور المكنة ما تنزلش في قلب المكنة. عشان كده التكسير لازم يكون أقرب حاجة لحجم الخرزة بتاعة الخامة البيور أو الدرجة الأولى. فكرة عمل الكسارة هي نفس فكرة عمل المقص، هما سلاحين معدن مسنونين كويس ومحطوطين قصاد بعض والمسافة ما بينهم صغيرة جدا يا دوبك على قد الخامة اللي انت عايز تكسرها، بحيث زي ما المقص بيعدي الورقة ما بينهم يا دوبك ويقطع، برضو الكسارة بتبقى سلاحين ومحطوطين قصاد بعض، مجرد ما انت بيبقى الخامة ما بينهم بتعدي السكينتين دول تكسرها وتطلع الجزء الصغير ده. كل الحكاية بس في المقص عشان هو بيقطع ورقة فبيبقى تخانتها دقيقة جدا، فالسلاحين بيبقوا قريبين جدا من بعض ومسافة ما بينهم بتبقى صغيرة جدا عشان يقص الورقة دي. انما طبعا في الكسارة فالسلاح فيها بيبقى اكبر من اللي في المقص طبعا، وعدد الاسلحة دول كمان بيبقوا اكتر من مجرد 2 بس، والمسافة ما بينهم طبعا بتكون اكبر من اللي موجودة في المقص. سكاكين الكسارة بتبقى مقسومة على جزئين، جزء ثابت وبيبقى متثبت في جسم الكسارة نفسها، وجزء متحرك بيبقى متثبت على سلندر او درفيل بيلف متقسم على اكتر من جزء، في كل جزء او كل خط فيه بيبقى فيه مجموعة من السكاكين اللي بدورها لما بتلف بتقابل السكاكين الثابته اللي متثبته في جسم الكساره وما بينهم البلاستيك، فبتتم عمليه التكسير بهذا الشكل. تحت مجموعه السكاكين دي وتحت السلندر ده
بيبقى فيه مصفى بمقاسات معينة عشان تسمح بالبلاستيك اللي متكسر بحجم معين بالنزول، واللي بالحجم اكبر ياخد دورة تكسير تانية قبل ما ينزل، ويفضل كده لحد ما يوصل للحجم اللي هو تسمح له ان هو يعدي من الاخرام بتاعة المصفى دي. بيتحدد حجم الكسارة بحجم الحوض بتاعها اللي بيها بتسمح لها تاخد منتج حجمه قد ايه في المرة الواحدة. يعني لو عندك كسارة تبقى 30 في 30 سم، فانت تقدر تاخد منتج مربع في حجم 30 ل 30 سم، وده بيكون اكبر حجم تقدر تستوعبه الكسارة في مرة واحدة. على نفس الحجم ده ممكن يركب اكتر من موتور. يعني مثلا لو قلنا ان الكسارة اللي حجمها 30 في 30 سم بيركب عليها موتور 7 حصان، لا ممكن كمان تركب عليه موتور 10 حصان، وممكن يوصل ل 12 حصان. وده بيفرق في ايه؟ كل ما الموتور بيكبر عزمه بيزيد، فبيقدر يكسر حجم خامات او بلاستيك اكتر في نفس الوقت، فيزيد من معدل تكسير الكساره. فانت مثلا ممكن بدل ما كل 30 ثانيه بتحط صندوق من اللي هو 30 في 30، ده انت ممكن كل 5 ثواني تحط 30 في 30. وكمان من ناحيه تانية لما عزم الموتور بيزيد بيقدر يتعامل مع منتجات بتخانات اكبر من الموتور الصغير، فتقدر لنفس الكسارة انك تكسر عليها كتل من تخانات عالية عن لو هي كسارة فيها موتور صغير. طيب طول ما انا بحط موتور كبير قادر اكسر بلاستيك اكتر وكمية اكبر في نفس الوقت. طيب نتيجة التكسير ده بيتولد حرارة، الحرارة دي بتسخن الكسارة، والحرارة دي طول ما التكسير شغال وفي احتكاك وفي حركة بتتم ما بين البلاستيك وسكاكين الكسارة، فالحرارة عمالة تزيد، مفيش حاجة بتوقفها، لدرجة انها ممكن توصل انها تسيح البلاستيك نفسه. ولو البلاستيك ابتدى في الانصهار وهو في قلب الكسارة والسكاكين عمالة تلف عليه، هيوصل لمرحلة من التلدن ان هو يبقى عامل زي العجينة، ولو عمل زي العجينة هيلف على الدرفيل ده لحد ما يفرمله خالص ويمنعه من الدوران، هيبقى عامل زي تيل الفرامل لما بيقفل على العجلة بتاعت العربية وهي ماشية، فلازم هتوقفها. وفي الحالة دي مش هيبقى قدامك حل تاني غير ان انت توقف الكسارة تماما وتبتدي تفك الكسارة جزء جزء وتطلع العجينة دي منها، او لو البلاستيك نشف هتضطر تكسره زي ما بتكسر الحجرة بأجنة وشاكوش. حل الموضوع ده بيبقى في حاجتين. اول حاجة انك دايما تحافظ على سكاكين الكسارة بتاعتك مسنونة وحامية، الموضوع ده بيقلل الاحتكاك ما بين السكاكين والبلاستيك فبيقلل تولد الحرارة. تاني حاجة ان في بعض موديلات من الكسارات بيبقى فيها تبريد، فبيبرد جسم الكسارة نفسه. لما بيبرد جسم الكسارة بيوقف الحرارة عند درجة معينة، تسخن بس ما توصلش لدرجة انصهار البلاستيك، عشان ما تعملش تعجينة وتحافظ على معدل الكسارة ثابت طول وقت التشغيل. كل كسارة بيبقى ليها معدل تكسير، يعني بيبقى معروف تقدر تكسر كام كيلو لكل ساعة، وده اللي بيحددها الصانع نفسه، صانع الكسارة. وانت كمان ممكن تقيسها اثناء التكسير وتحسب معدل الكسارة بتاعتك. مهم جدا تبقى عارف معدل الكسارة بتاعتك قد ايه، اولا عشان تقدر تحدد حجم الكسارة اللي انت محتاجها في شغلك، وثانيا لو انت مدير او صاحب مصنع تقدر تحاسب الناس اللي شغاله معاك في قسم التجهيز وتعرف اذا كانوا مطلعين المعدل بتاعهم اخر الورديه ولا لا. طبعا المعدل ده بيختلف حسب نوع الخامه نفسها، ففي خامات تقدر تتكسر بمنتهى السهوله وخامات لا بتاخد وقت في التكسير. نقدر نقسم الخامات دي تقسيمه بسيطه كده لخامات هشه وخامات مرنه. الخامات الهشه زي الاي بي اس والبوليستيرين، دي خامات بتكون هشه وسهله ومعدل التكسير بتاعها بيبقى عالي. والخامات المرنه زي البولي امايد والبوليبروبيلين والبوليثيلين، دي خامات بتكون اصعب في التكسير ومعدلها بيكون اقل، فبالتالي وانت شغال لازم تبقى عارف معدل الكساره لكل نوع من انواع الخامات اللي انت بتشتغل بيها. في حاله ان انت تكون بتشتغل في اكتر من خامه او اكتر من لون، فلازم بعد كل خامه بتكسرها او كل لون بتكون بتكسره لازم تفك الكساره وتنضفها كويس جدا جدا جدا، لان بيبقى متراكم فيها هبو من البلاستيك، ولو دخل عليه خامة تانية هيختلط بيه ويضعف الخامة ويبوظها، ولو لون تاني هيبوظ اللون تماما، وخصوصا لو انت بتكسر لون غامق وراه لون فاتح، ففي الحالة دي طبعا اللون الفاتح هيتأثر تماما بالهبو بتاع اللون الغامق اللي كان قبله في الكسارة. عشان تنظف الكسارة لازم تفتح الحوض بتاعها تماما وتنظفها بالهواء وبقطعة قماش نظيفة، عشان تضمن ان مفيش اي اثر من البلاستيك بتاع مرحلة التكسير اللي قبل كده. في معلومة مش كتير بيعرفوها وتقدر تعتبرها الهدية بتاعت الحلقة دي، انت لما بتكسر البلاستيك مصفة البلاستيك بتضمن لك ان مفيش حجم بلاستيك هينزل اكبر من حجم الفتحة بتاعت المصفى، لكن ما بتضمن لكش ان مفيش حجم اصغر منها.
فانت بتمنع الاكبر لكن كل الاصغر بيعدي. فبيبقى من ضمن الكسر الصغير ده الهبو اللي قلنا عليه، هتلاقيه في الكساره وانت بتنضفها، في جزء كبير منه بينزل مع الخامه نفسها. الهبو ده لو دخل مع الخامه في المكنه عشان يتحقن مره تانية هيعمل مشكله كبيره، خصوصا لو انت بتشتغل بخامه شفافه او لون من الوان الفاتحه زي الاصفر الكناري مثلا، لانه بيتاثر بالحراره اكتر من جزيئات البلاستيك الكبيره اللي انت بتبقى عامل حسابك عليها اصلا، فبيسيح قبلها. وعلى ما الجزيئات دي بتسيح بيكون هو ساح ووصل لدرجه الحرق، فبيضعف المنتج اللي طالع وبيبان على هيئه نقط سوداء في قلب المنتج. وفي بعض الخامات بتلاقي المنتج اللي كان شفاف لما بتحقنه من الكسر ده بيصفر. ويمكن الجماعه اللي شغالين في خامات زي البوليستيرين اللي بيعملوا حاجه الحلويات او اي منتجات من البوليستيرين الشفاف عارفين الكلام ده كويس وبيقابلوه كل يوم. طيب تعمل ايه عشان تتجنب المشكله دي؟ ببساطه هتجيب منخل وتنخل الخامه دي وتهزها، فبالتالي هينزل منها الهبو ده وهتفضل جزيئات الخامه الكبيره في المصفى اللي هي ادق، وتعزل الهبو ده تماما عن الخامه الكسر والجزيئات الكبيره. في الحاله دي هتقدر تستخدمها عادي خالص ومش هيبقى عندك اي مشكله من دي. طبعا لو المنتج بتاعك لونه اسود فمش هتحس باي مشكله من دي، وخصوصا لو ما بتعملش عليه اختبارات معمليه فمش هيبان لك فرق الاجهاد او فرق تحمل المنتج من قبل الهبو وبعده. فطبعا مش هتاخد بالك ان المنتج بتاعك ضعف لما كان في الهبو مع الخامه. وبعد ما تعمل كل ده كمان المفروض ما تزودش نسبة إضافة الكسر على الخامة البيور أكتر من 25% أو حسب حساسية المنتج اللي قدامك. فكل ما كان المنتج حساس ولونه حساس أكتر كل ما النسبة دي تقل، ممكن توصل ل1 2% أو 5% في بعض المنتجات. وفي بعض المنتجات ما ينفعش خالص تضيف لها أي ريسايكل، فبتضطر تعدم الريسايكل اللي طالع ده تماما أو تبيعه. وبكده نكون وصلنا لاخر حلقتنا النهارده، ونرجو نكون اضفنا جزء في موضوع الريسايكل. والحلقه الجايه ان شاء الله هنبتدي مرحله جديده من مرحله التجهيز وهي تجهيز القالب. نشوفكم الحلقه الجايه. سلام عليكم.